اليوم احنا هنا في مدرسة في أحد مخيمات الإيواء، معنا رسالة من أطفال باكستان لأطفال غزة. خلينا نبدأ. رسالة حب من أطفال باكستان إلى أطفال غزة العزة. إحنا نحبكم. أنا محمد، إحنا نحبكم من باكستان. أنا نوريس، إحنا نحبكم من باكستان. أنا فاطمة، إحنا نحبكم من باكستان. أنا محمد، إحنا نحبكم من باكستان. فوق الجبين تلوح تروي وتشفي شعبك المجروح من باكستان. اسمي فاطمة، أنا باكستانية، إحنا نحبكم. أنا عائشة، إحنا نحبكم من باكستان. أنا عليها، إحنا نحبكم من باكستان. أنا دعاء، إحنا نحبكم من باكستان. أحمد، إحنا نحبكم من باكستان. أنا زينب، إحنا نحبكم من باكستان. أنا ألبينا، إحنا نحبكم من باكستان. إحنا نحبكم من باكستان. فلسطين will never die. أنا أحبكم من باكستان. أنا نحبكم من باكستان. Free Palestine. أنا رابعة، إحنا نحبكم من باكستان. نحن نحبكم من باكستان. أنا سيدة إشاء زينب، إحنا نحبكم من باكستان. هذا الفيديو الأول، يلا احكوا لهم واحنا بنحبكم كمان. قالوا رمز الكبرياء. الآن الفيديو الثاني برضه. رسالة حب من أطفال باكستان إلى أطفال غزة العزة. إحنا نحبكم. أنا عائشة، إحنا نحبكم من باكستان. أنا من باكستان. أنا خديجة، إحنا نحبكم من لاهور. أنا يحيى، إحنا نحبكم من لاهور باكستان. السلام عليكم. أنا أحمد، إحنا نحبكم من لاهور باكستان. أنا هاجرة، أنا مصطفى، إحنا نحبكم من إسلام آباد باكستان. إحنا نحبكم من لاهور باكستان. حذيفة، إحنا نحبكم من باكستان. إحنا نحبكم من باكستان. أيوة فلسطين. يلا سقف الأطفال باكستان. يلا قولوا لهم واحنا بنحبكم.